فاستقرار الفكر الاقتصادي على نحو معين من شأنه أن يؤثر في سلوك الأفراد والجماعات بما يؤدي إلى توجيه الأوضاع الاقتصادية إلى اتجاه معين. ملخص كتاب دليل الرجل العادي إلى تاريخ الفكر الاقتصادي، تأليف حازم الببلاوي، بصوت ماهر الآغا. لا يهتم الناس عادة بموضوع الاقتصاد بنفس درجة اهتمامهم بالمال، وغالبا ما ينظر للاقتصاد على أنه موضوع معقد تطغى عليه الرتابة، ولا يهم سوى الفئات الثرية ورجال الأعمال. لكن في الواقع يعد الاقتصاد جزءا لا يتجزأ من حياة البشر، سواء في الماضي أم في الحاضر أم في المستقبل، وله تاريخ تمتد جذوره إلى أقدم الحضارات، كما كان له دور في تشكيل هويتها والتأثير في موازين القوى. فما زال الاقتصاد يلعب دورا محوريا في تشكيل هوية الشعوب والعالم. ولأجل فهم دوره الحقيقي وكيف احتل هذه المكانة، لا بد أولا من الاطلاع على أهم محطات تاريخه. فهل أنت مستعد للتعرف عليه باعتباره أكثر الأمور تأثيرا على الحياة الاجتماعية والسياسية للبشر؟ الفصل الأول. كان لهوية الحضارات القديمة دور كبير في تحديد معالم الاقتصاد. تأثر الفكر الاقتصادي في العصور القديمة والوسطى بعوامل الدين والأخلاق والسياسة، واعتبرت الزراعة النشاط الاقتصادي الرئيس، تلتها التجارة التي برع فيها الفينيقيون. كانت الحضارات الشرقية في تلك الفترة مزدهرة ومنظمة على شكل مجتمعات يحكمها نظام سياسي، وكانت حضارات مصر وبابل والصين متقدمة في الزراعة على نقيض المجتمع اليهودي القبلي البدائي الذي تحكمه السلطة الأبوية. من جهة أخرى، تأخرت الحضارة اليونانية في الازدهار اقتصاديا بسبب اعتماده بشكل أساسي على الاقتصاد العائلي الذي يعتبر كل عائلة وحدة اقتصادية، ولم يتغير الوضع إلا متأخرا، وذلك عند ازدهار التجارة في أثينا. هذا وينسب العديد من المؤلفات الاقتصادية إلى الحضارة اليونانية، إذ ناقش أفلاطون علاقة الاقتصاد بنشأة الدولة، واقترح تنظيم المجتمعات لسد احتياجيات الناس. أيضا فسر أرسطو بعض المشكلات الاقتصادية، فعمل على تمييز قيمة الاستعمال التي تشير إلى منفعة الشيء بالنسبة للشخص، وبين قيمة المبادلات التي تحدد معدل مبادلة السلع بالمقايضة. كما تطرق إلى الثمن العادل وأدان الاحتكار، وربط ظهور النقود بعيوب تحديد القيمة بالمقايضة. وبالنسبة إلى روما، فقد ظلت تابعة لليونان من الناحية المعرفية، رغم أنها كانت مسيطرة على العالم عسكريا، وتطور اقتصادها من الفردي العائلي إلى الزراعي المغلق. ومن ثم نشأ اقتصاد استعماري إمبراطوري. وقد بني الاقتصاد الأوروبي في العصور الوسطى على أساس ديني أخلاقي، على عكس اقتصاد المشرق الذي بني على أسس علمية. يذكر ابن خلدون في كتاباته المتضمنة نظريات الاقتصاد المجتمعي أن العمران هو أساس الحضارات، وأن حجم السوق يحدده عدد السكان وتقسيم العمل. كما ركز على اعتبار الفرد كائنا عقلانيا يميز بين النفع والغرامات. الفصل الثاني. تطور الاقتصاد يشعل صراعا بين النزعة الفردية والنزعة الجماعية. مثل ظهور الدولة الحديثة في القرن السادس عشر نقطة تحول اقتصادية، إذ ازداد الاهتمام بالاقتصاد السياسي وتمهد الطريق لظهور علم الاقتصاد الحديث.
وتعتبر مدرسة التجاريين من أهم المدارس التقليدية التي ظلت قائمة حتى القرن ال18، وقد هدفت إلى تحقيق القوة للدولة وإثرائها من خلال تطوير التجارة والصناعة. سميت تلك الفترة بالرأسمالية التجارية، وظهرت فيها الطبقة البرجوازية، وكان من أهم أفكار المدرسة التجارية آنذاك احتكار الصادرات والرقابة على الصرف وزيادة الصادرات بدلاً من الواردات. في منتصف القرن ال18 ظهر توجه تقليدي في إنجلترا ينادي بالحرية الاقتصادية دون تعصب، وارتكز في دعوته على وجود قوانين تحكم الظواهر الاجتماعية لتحقيق التوازن، بحيث تؤدي المصلحة الخاصة إلى المنفعة العامة، ويكون خلق الثروة بزيادة السلع والخدمات. ظهر الاقتصاد الحديث على يد آدم سميث، وتمثلت نظريته الاقتصادية بأن الإنسان حر في سلوكه وله حرية تقرير مصلحته الخاصة، وأن النظام الطبيعي من شأنه تحقيق التوافق والانسجام بين مصالح الأفراد، مما يؤدي إلى تحقيق الغاية الأسمى المتمثلة في المصلحة العامة، إضافة لاعتباره أن العمل أساس الإنتاج. اقتباس: فالواقع الاقتصادي الذي نعيش فيه وما يرتبط به من ظروف الإنتاج والموارد المتاحة، أو بدرجة معينة من المعرفة الفنية، أو من علاقات الإنتاج والتوزيع وما يرتبط بها من علاقات قانونية ونظم مؤسسات، هذا الواقع لا يظل ثابتا، بل إنه في تغير مستمر. الفصل الثالث: تعارض الأفكار الاقتصادية يمهد لظهور حركات مناهضة لبعضها. بحلول القرن ال19 بدأت معارضة النظام الرأسمالي بسبب عدد من التحولات التي أدت إلى تحقيق الحرية الاقتصادية وظهور طبقات العمال، إضافة إلى العديد من الأزمات الاقتصادية. كان الماركسيون والسان سيمونيون أتباع هنري دو سان سيمون أبرز من عارض الرأسمالية، إذ انتقدوا الملكية العامة التي يتم الحصول من خلالها على دخل من دون عمل، ورفضوا نظام الإرث، واقترحوا أن تكون الدولة هي الوريث. من جهة أخرى تبنت حركة التعاونيين فكرة أن تعاون الأفراد والمشاركة الحرة بينهم كفيلان بحل المشاكل الاقتصادية بشروط معينة. كان كارل ماركس من أشد المعادين للرأسمالية، وإليه تنسب الحركة الماركسية القائمة على أساس الإثبات والنفي ونفي النفي. وقد حارب ماركس الرأسماليين عن طريق الفلسفة الجدلية التي تشير إلى ضرورة دراسة الظواهر وترابطها وعلاقتها بغيرها ودراسة تطورها، لأن الطبيعة متغيرة، مع الأخذ في الاعتبار أن التغير في الكمية يؤدي إلى تغير في الكيفية. تعتبر فلسفة ماركس مادية بطبيعتها، وتتمثل المادية التاريخية حسب رأيه بالفرد وعلاقته بالآخرين ووسائل الإنتاج، لأن الإنتاج هو أساس الاقتصاد، والفرد هو أهم عنصر لبدء هذا الترابط والعلاقات التي تؤدي في النهاية إلى تطور المجتمعات في ظل الملكية الجماعية. الفصل الرابع: تضارب الآراء حول الاقتصاد أدى إلى تداخله مع نظريات غير اقتصادية. تتفاوت الدراسات الاقتصادية في تحديد السلوك الاقتصادي بناء على الاعتبارات الموضوعية والاعتبارات الشخصية، إذ تراعي النظرة الموضوعية الظروف البيئية والاجتماعية وغيرها من الظروف التي تتجاوز شخصية الإنسان.
أما النظرة الشخصية فتركز على شخصية الفرد وكل ما يتعلق بها. في الربع الأخير من القرن التاسع عشر أصبح ما يطلق عليه التحليل الحدي جزءا من النظرية الاقتصادية، ويعرف بأنه البحث فيما يحدث في المتغيرات الاقتصادية عند حدوث تغيير طفيف، وأن السلوك الاقتصادي يتحدد بالعائد والتكلفة. يعتبر جون ستيوارت ميل آخر أعظم الاقتصاديين التقليديين، فقد انتقد الفكر الرأسمالي وطالب بالعديد من الإصلاحات الاجتماعية، مما جعل فكره قريبا من الفكر الاشتراكي. من أهم المدارس التي تبنت نظرية المنفعة الحدية المدرسة النمساوية التي أسسها كارل مانجر، إذ تمركزت أفكاره حول المنفعة والحاجة، وأسس بناء عليها نظريته العامة للسلع الاقتصادية. من جهة أخرى قدم ألفريد مارشال أفكارا جديدة في الاقتصاد تعتمد على أفكار المفكرين الحديين والتقليديين معا، وسميت هذه الأيديولوجية الفكرية بالمدرسة التقليدية الحديثة أو النيوكلاسيكية. كما أطلق على الاقتصاد السياسي اسم علم الاقتصاد، واعتبر الاقتصاد قريبا للبيولوجيا ونظريات داروين، واستخدم منهج الاستنباط والاستقراء في صياغة الأفكار الاقتصادية بناء على أساليب التحليل الجديدة. اقتباس: معرفة الاقتصاد لا تتحقق فقط بالإحاطة بمعاني التعبيرات والإصلاحات الاقتصادية، بل ينبغي أن يؤخذ في الاعتبار أن الاقتصاد كائن متطور لا يمكن سبر أغواره ومعرفة معانيه وأبعاده إلا من خلال متابعة التطور التاريخي. الفصل الخامس: النظرية الكنزية تقترح الحلول لعلاج معضلة البطالة. يعتبر جون ماينارد كينز أكثر الشخصيات الاقتصادية تأثيرا في القرن العشرين، ويشهد له بذلك كتابه الشهير النظرية العامة، الذي يشمل خلاصة الاقتصاد الكنزي. لم يكتف كينز في كتابه بتفسير الأزمة الاقتصادية للبطالة، بل يذكر فيه أيضا وصفة لعلاج هذه الأزمة من خلال تدخل الدولة. يعتبر كينز أن البطالة قد تمثل حالة الاقتصاد، وأنها ليست استثنائية ومؤقتة، كما أنه في نفس الوقت يعتبر مدافعا عن الرأسمالية باعتبارها قادرة على تقديم الحلول المناسبة للتصدي للأزمة. يتميز كتاب النظرية العامة النظرية الكنزية باحتوائه على تحليل لفترة زمنية قصيرة ترتكز على 3 ثوابت، هي السكان وحجم رأس المال والفن الإنتاجي. مع أخذ متغيرات هذه الفترة بعين الاعتبار، اعتبر كينز أن الاستثمار هو أحد المتغيرات المستقلة، وأنه جزء من العرض والطلب، كما اعتبر أن الطلب هو أساس العروض، وأن أساس كل هذا يكمن في الطلب الإجمالي. إضافة لذلك أولى كينز اهتماما بالنقود ودمجها في النظرية الاقتصادية، غير أنه لم يهتم بالسياسات النقدية، وركز بدلا منها على السياسات المالية للإنفاق العام. الفصل السادس: طبيعة الاقتصاد المرنة تؤدي لتأثره بالتقدم العالمي. يعتمد الاقتصاد المعاصر على ما طرحه كينز والمفكرون التقليديون والنيوكلاسيكيون من أفكار، وقد شهدت الظروف الاقتصادية في العالم تغييرات كثيرة بعد الحرب العالمية الثانية، إذ ظهر مفهوم التضخم المرتبط باستمرار البطالة، وسميت هذه الظاهرة الركود التضخمي. أيضا ظهرت قضايا اقتصادية أخرى
مثل التنمية الاقتصادية التي أصبحت أحد فروع الاقتصاد، كما احتلت التجارة وموازين المدفوعات وانتقالات رأس الأموال مكانة اقتصادية مهمة بسبب تداخل وترابط العلاقات الدولية. أما الاقتصاد العالمي فقد أصبح أكثر رسوخا، وازدادت أهمية قضايا الأسعار وأنظمة الصرف والأسواق المالية والبورصات وتحرير التجارة. كما ظهر العديد من المؤسسات الاقتصادية العالمية التي تتبنى كل واحدة منها سياسة خاصة، مثل البنك الدولي وصندوق النقد الدولي ومنظمة التجارة العالمية. من الجدير بالذكر أيضا أن الدراسات الاقتصادية غدت قائمة على قاعدة بيانات ومعلومات وإحصائيات مهمة، وأصبح الاقتصاد علما مستقلا معترفا به، وتطور لدرجة أنه صار بالإمكان التنبؤ بالمستقبل الاقتصادي. لكن في المقابل ظهر اتجاه في العصر الحديث يتمثل في المدرسة النقدية التي انتقدت كينز بسبب إهماله لدور النقود وتأثيره على السياسات الاقتصادية، وأعادت للنقود دورها الحيوي. من المدارس الأخرى التي مثلت اتجاهات العصر الحديث المدرسة المؤسسية، القائمة على استعمال أدوات التحليل الاقتصادي لدراسة المؤسسات الاجتماعية من أجل قياس مدى نجاح أو فشل الحكومة في القيام بدورها. وأخيرا هناك المدرسة الليبرالية الجديدة التي تنادي بالحرية واحترام التقاليد الفردية، لكن من دون صرف الاهتمام عن دور الدولة في الإشراف على الاقتصاد. فقرة بارزة من الكتاب. ظل الفكر الاقتصادي وحتى بداية العصر الحديث مختلطا بالفكر الديني والفلسفي والأخلاقي، فسيطرة الإنسان على بيئته المحيطة كانت محدودة جدا، وبالتالي فإن سطوة الطبيعة عليه كانت عالمية. وفي مثل هذه الظروف فإن الفكر الإنساني حول الظواهر الاجتماعية كان مشوبا دائما بالأفكار الغيبية. لذلك يصعب القول إن ثمة فكرا اقتصاديا قام في هذه المرحلة الطويلة من عمر البشرية. مع ذلك قامت بذور لبعض الأفكار التي سوف تصاحبنا لفترة طويلة، خاصة فيما يتعلق بالجانب الأخلاقي في الكثير من الأفكار الاقتصادية. الخاتمة. لا يتعلق الاقتصاد بالمال فقط، إذ تربطه علاقة بالسياسة وتركيبة المجتمع والظروف البيئية والطبيعية. لقد ساهم الاقتصاد في ظهور العديد من الحركات التي اختلفت في تحديد أهميته ودوره في المجتمع وحياة الفرد. فمن هذه الحركات ما دعت لتسخير الاقتصاد لخدمة الفرد، ومنها ما دعت لتسخير الفرد لخدمة الاقتصاد. وفي كل الأحوال يبقى جوهر الاختلاف بين هذه الحركات في نظرة كل واحدة منها إلى ما تعتبره الطريقة الأنسب لرفعة المجتمع والدولة وتحقيق المصالح على المستوى العالمي.